الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. ما شاء الله ما شاء الله. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. سبحان الله. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه. ما شاء الله. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة. سبحان الله ما شاء الله. وإن ربك
ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. سبحان الله. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. سبحان الله. ما شاء الله. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. سبحان الله. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. سبحان الله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. جزاك واصبر وما صبرك إلا بالله
صدق الله العظيم. ما شاء الله، بارك الله فيكم.